علاج البرد عند الاطفال او السعال والوليدات اللي تيكون عندهم حساسيه بحال الوليد عندي. زيت الثوم وبيضه بلديه وسكينجبير، وعندنا واحد الخليط تيجبر الصدر، تيجمع الضلوع، تيجمع الظهر. هانتوما راه ما كاين ما احسن منه، وصفه ديال الاجداد. خليكم معايا تمات الفيديو ان شاء الله، وبارطاجيو الفيديو مع الخوت، لان شحال من واحد تيولي تيمرض ليه وما تيلقاش هاد الوصفه الطبيعيه، وصفه الاجداد. وكتبوا لي اخوتي من لايكات، راه مفافور، الله يجازيكم من الخير والاحسان. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم، او مع تتمه الفيديو الاخير باش ان شاء الله تستافدوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله توكلنا على الله. اليوم ان شاء الله نوريكم الطريقه باش كنعالج وسيم بحال كاملين تيمرض ليا بالسعال، ولا تينشفوا ليه النيوف ديالو، ولا تيكونوا قبل ما كيكونوا دايزين تينشفوا ليه، تينشفوا تيعود يعطس. هذه بدون حراره. الا كانت الحراره خصكم تشوفوا الطبيب. انا غير كندوي على هكا من تيكون النيف ناشف والكحبه خاويه. قبل ما نبدا بسم الله كنكون عندي زيت ديال الثوم، راني فايت حاطاه في القناه. الا كان بحال هكا الوليد هاد العمليه هادي، خص الوليد يلاه تكون بداه السعال، يلاه بداه السعال النيوف ديالو ناشفين. باش تعرفوا ناشفين تيديروا واحد القشور هكا جهه الانف، كتحسي بواحد القشور بيضين وما دايزينش ليه. عرفي راه الوليد صدرو عامر، خصك تخويه ليه قبل ما يبدا توصل ليه يعني تدهور ليه الصحه. هذه باش مستعجله تاخدي الثوم وتقسميها على جوج، وديرها في 2 معالق زيت الزيتون، ديرها في شي انيه اللي تكون ثقيله. انا كنديرها في ديك المغرفه بحال هذه، كتكون ديال الحديد. هانتوما ديرها واخا تهرست راه باقا تنخدم بها. كنديرها فوق البوطه كتغلى شويه، غير كتبدا تبقبق صافي كنحيدها على البوطه تنحطها. كنشربها ليه واحد نصف ملعقه، وتندهن ليه ودنيه، وتندهن ليه الانف ديالو غير هكا بشويه، وتندهن ليه صدرو وتحت البيطان ديالو والظهر. صافي كتمشي. المهم حتى لا بقى ديك الكحبه 3 ايام 4 ايام كيتنقى ليه الفضلات ديال، ما كيبقاش ليه الصدر عامر. وإلا بغيتي تكون موجوده عندك، كتاخدي نصف كاس زيت الزيتون وكديري عليه 2 فصوص الثوم بالقشره ديالو، وتسدي عليه فشي حاجه تكون مظلمه، ولا تديريه فشي كاغط وفشي بلايصه 5 ايام. صافي كتزولي ديك الثومه وزيت الزيتون، كتحطها في ديبيه لمده اسبوع. كدهني به الوليدات ظهرهم، الكتيفات. ومني غدوز عليه اسبوع ما ترميش، تبقاي دهني بها كشعرك، راه ما تيخليش التساقط. نبداو على بركه الله. قبل ما تديري كتكوني سخنتي يدك على شي حاجه مقراش سخون، ولا شي حاجه اللي تكون عندك دافيه، حيت ما تخطيش تحطي الوليد مباشره. انا البارح درتها لي، بغيت غير اليوم نشارك معكم. وصباح لاباس عليه. بسم الله. كندير لي واحد الحركات غير تسخينيه كبديه في الصدير ديالو، في الصدر، وهنا على الضلوع ديالو والودنين. صافي وما خدوش يمشى للمدرسه. الوصفه الثانيه اللي زوينه نشاركها معكم هي هذه، مزيانه للوليدات. بس يا وليدي غطي ماما صدرك باش ما يضربكش ليا البرد بين المساليت. لا باقا ماما ندير. عندنا انا ما لقيتش لكم بيضه بلديه، جبتها ولكن لقيت فسدات، يمكن بدا يتكون فيها الفركوس. عندنا بيضه بلديه. حتى لا ما لقيتوش بيضه بلديه لكم الله سبحانه وتعالى. وعندنا القليل من سكنجبير، من زنجبيل هكا يكون ناشف غبره. كناخذوا الصفر. انا غندير العمليه قدامكم. هذه العمليه هذه امتى كنديرها للوسيم؟ كنديرها ليه لا طولات فيه السعال بزاف وما بغاتش الصدر ديالو رطاب. مزيانه للحساسيه. تقدروا ديروها حتى للطريبيه اللي من فوق 4 شهور. الوليدات اللي دائما الصدير ديالو متوقف ليه، عنده هنا كتحسي بالتوزويز، تحسي بالتخرشيش عنده في الصدير، بحال عنده الفراكس في الصدير، عنده البرد. تعرفوا الوليدات ملي كيتزادوا في هذا الفصل ديال الخريف هذا تيكونوا معرضين بزاف، حتى لزاد في الصيف تيكون الوليدات باقا المناعه ضعيفه. هاد الطريقه هذه كنقولوا الصدر ديالو محلول. غديرها ان شاء الله وغتفكريني. كتجمع الصدير، كنعرفوا الصفر البيض مع السكينجبير، راه بحال ديك الجبيره اللي تيديروها موالين زمان. انا كاع وصفاتي ديال زمان كيديروا هاد الجبيره، الله يحضر السلامه للهرس، تتكون بحال الجبس، طريقه ديال القبص. انا غناخذ ان شاء الله، نوريكم. ناخذوا بسم الله. هي من الاحسن بيضه بلديه. كنعرفوا البيض البلدي راه احسن من هذا، ولكن الا ما لقيتوش من ضروري. انا راه جبتها، ولكن ملي بغيت نحلها لقيتها ولات كلها حمراء. بعض المرات البيض غير صدفه. ها نتوما بسم الله. هاد العمليه راه يديروها حتى الكبار والصغار، حتى الوليدات اللي
يا ماما ها نتوما، وما نديروش شي حاجه ديال داك، شي حاجه ديال الحديد. ها نتوما، وعينكم ميزانكم، الا كان باقي خاصها شويه سكنجبير، كنعرفوا سكنجبير او الزنجبيل سخون. انا بما ان وسيم تندير لي هاد الوصفات، قلت بما انه باقي مريض عيان شويه نشارك معكم داكشي اللي كندير حتى الوليدات الكبار، خصوصا هذه مزيانه الوليدات اللي مساكن تربات فيهم الحساسيه. ابسط الاشياء غير تيسخن تيكحب، خصوصا بالليل ملي كينعس الوليد تيسخن، ولا مشى يلعب جرى مع الوليدات ديالو، ولا ديتو لشي بلايصه وبقى كيجري، غير كتسخن ليه ديك الرئتين ديالو تيبقى يكحب حتى كيبغي يتقج. هذه والله العظيم الا وصفه ديال الاجداد ومخيره. انا صافي جاني الخليط هو هذاك، نتوما عينكم علاش؟ باش الخليط يكون ما يتعطلش دغيا ينشف. صافي بسم الله. شنو العمليه الثانيه؟ كنكون قبل دهنت ليه بزيت الزيتون. انا ماما السدير ديالك حبيبي، ها هي السدير ديالك. هانتوما ما نضركش، انت شي موالفه نديرها لك. غتاخذوا شي قطعه قماش اللي تكون هاي كتبين، انا ما لقيتهاش في البيض، يمكن ما كانت. لا حبيبي لا ما نديرش، ما تخافش. هذاك هانت بحال هذيك كتكون تبين، غتحطها بحال هكا على الصدير ديالو هكا، وكتبدا تهز الخليط، كتبدا تحط فوق هذا. انا غادي نوريكم الطريقه دابا، حيت هو بنهار خصكم ديروها ليه الوقيته اللي ما غيخرجش يلعب. ها شفتوا؟ صافي انا غنوريكم. صافي كتحطيها كتبقاي دهني ليه بحال هكا. الوليد عندي راه عواف. لا ما عمرتيش كتحطيها هكا. لا ما بارده زوينه، كتحطيها مزيان. علاش انا قلت لكم الثوب كتحطيها فوق؟ بغيت نشرح لكم ولكن وسيم عندي عواف، خصني نديرها لي مني يكون بغي ينعس. كتحطي لي داك الطرف ديال الثوب اللي قلت لكم هذا، انا غنشرح لكم مباشره فوق الصدر ديالو. هانتوما، وكتحطوا الخليط هذا كتحطوه. علاش؟ باش داك الوليد هذا ان شاء الله ما يتنشف ليه الخلطه، ما تقرمش ليه على الصدير ديالو، وتبدا هكا تدقو ولا تبدا تقرص فيه، وانتم يا ما تحسوش بيه. كندهنوا الصدير كامل. صافي ام المديال، كندهنوا ليه الصدير بحال هكا كامل المستوى ديال فوق الثوب. مني كنسالو. فين هو وسيم داك الطرف ديال الثوب الاخر؟ هاتي واحد الدقيقه. مني ان شاء الله كندهنوا الخليط. سمحوا لي راه بغيت نوريكم الطريقه، ولكن الوليد عندي عواف، خاصني نديرها ليه حيت غادي نديرها ليه ما كيبعد ما كيديهاش فيه، كيكون ناعس. صافي مني كنطليو ليه الخليط، حيت ما خصكمش ديروها مباشره من هالحيم ديالو، لا ديروها فوق الثوب. ما لقيتوش ديروا كاغ ديال السكر، تلبسوا ليه فوق الصدير ديالو، طليو ليه الخليط صفر بيض بلديه والسكينجبير او الزنجبيل. دابا راه شويه تحسن هاد الوصفه هذه ان شاء الله الا جربتوها غترحموا عليا. من بعد كنحطوا ليه بحال هكا شي ثوب ما بغيتوش، شي عصابه، شي منديل، كيف ما كان. كنعاود نحط ليه فوقها بحال هكا، وكنعاود كي دار وسيم. ها شفتوا؟ ونعاود بحال هكا شويه بحال هكا صافي. وكنلبسوا الحويجات ديالو، كنخليوها لمده 3 ايام. عرفتوا ملي كتحزموا لي شوف دابا كيتسحلها انت غير هذه. انا شويه البيض راكم عارفينه مزفر كنديرها ليه ملي تيكون ناعس. ما تيديها انا غالبا وليداتي لا الثوم ولا اي حاجه ملي تيكونوا ناعسين، حتى لا فاق ما كيدي ما يجيب. ولا كان وليداتكم هكا ما تيعرفوش راه مزيانه لكم. كتحزمي ليه الصدير ديالو شي كيلقى راحته، راها زوينه. صافي كتلبسي الحويجات ديالو، حاولي ما تخرجيش. واحد دقيقه 3 ايام ان شاء الله من بعد. علاش؟ داك السكينجبير والبيض اللي عطيتكم راهم واحد الوصفه اللي فعاله. راه اول مره هذه، ثاني مره عفوا كنحطها. راه هذه زعما ما كاينش قليل اللي يعطيكم بحال هاد الوصفات هذه. الوليدات اللي تيتزيروا البرد حتى كيوصلوا لمرحله الاكسجين، الله يحضر السلامه. الحساسيه عندك من دوك الطريبيه اللي تيتزادوا من فوق 4 شهور حتى ل7 سنوات، حتى الكبار، حتى الانسان البالغ اللي الصدير ديالو هذاك راه يديرها مباشره. الوليدات اللي كبار وتيعرفوا دهنوا لي زيت الزيتون قبل، ولكن حاولوا ما تبغوا ان شاء الله تحيديها لي بحال هكا. تاخذي شي غطاء، هذو الوليدات الصغار
هانتوما اش كندير انا ووسيم ملي كان صغيور حتى دابا ملي كنديرها ليه بالليل، كنعرفوا ان الغرفه كتكون بارده، تندير ليه بحال هكا وتندير انا وياه بحال هكا بحال هكا وتندخلوا تحت المانطه. كندير غير ليزار باش كنبغي نحيد ليه هاد العمليه، خص ما يضربوش البرد لان صدرو تجمع والعمليه دازت بسلام. الا مشى تقاسو البرد ثاني غيرجع المضاعفات اكثر وتقول الوصفه ما نجحاتش. اي طريب يتزاد عنده هذا المشكل بغات الام ديالو تغير ليه، ماشي تغيري ليه في الغرفه واسعه هكاك واخا تحاول التدفئه راه هو ما غاديش يدوي معاك. كان هذه الطريقه والله العظيم باش كبرت وليداتي كناخذ واحد ليزار كبير كنديرو بحال شكل قاعه انا كنتغطى انا وياه، والملابس الدخلانيه كنكون خاشيه عندي هنا في السدير ديالي حيت الام راه هي قريبه في المحنه. كنعطيه درجه الحراره ديالي ملي كنلبسو صافي. حتى لا جات راه كلنا كنمرضوا، ماشي نقول لكم انايا راه نتوما راه غير ماشي مسكين خفيفه عاود داك نحيدك صافي. ملي كتبغي تحيدي لي كديري لي هاد ليزار، يكون عندك ثاني هذا زيت الثوم كتحيدي لي هذيك ان شاء الله كدهني لي وكتبقاي تمسحي لي بتوب فوطه ولا كلينيكس، كتعاود تلبسي ثاني تعاود دهني ثاني بزيت الزيتون وتشربيه شويه ثاني وتغطي على البرد. وصفه ديال الاجداد مخيره ترحموا لي عليها والله العظيم. انا بغيتكم اخوتي تبارطاجيو الفيديو ان شاء الله باش الكل يعرف. هي راه من الاحسن بيضه بلديه انا ما لقيتهاش، ولكن لا ما لقيتوهاش توكل على الله، دائما الله هو اللي كيشافينا. بحال كنقولوا الصدر محلول. الوليد فاش كتعطيه الادويه وتعطيه الوصفه الطبيعيه وعاود تمسكين دغيا تيعاود يمرض، عارفي الصدير ديالو محلول. تقدري مره اخرى ثاني تعملها ليه حتى هنايا في الظهير بحال كتعاود تجبري ليه الضلوع ديالو والصدير تتجمع ليه داك اي بلاصه محلوله كنقولوا صدرو محلول. المهم بكري راه لا عندها شي جده ولا عندها شي عمه الله يخليهم لها راه غتعرف هاد القضيه اللي قلت لكم، تيكون صدرو محلول يعني معرض للوليد غير هوا بسيط تروح كي كتكون ماما غير خارجه هو وياه كيخرج كيرجع صافي ضربوا البرد يعني الحساسيه. كنتمنى هاد اللي كنديروا عليه الدواء كاع ما مسالي لينا كاع ياك وسيم. دابا حضرتي مسكين الثوم وزيت العود عاده ولا لاباس. وهاد الوصفه هذه كنديرها لي فين وفين الصراحه بحال دابا حتى داك البرد القاصح ان شاء الله ملي كنشوف واحد الدقيقه. المهم اخوان بلا ما نطول عليكم ونكثر عليكم، هانتوما سكينجبير وبيضه بلديه. حتى لا ما توفراتش بيضه بلديه عملوا البيض العادي وتوكلوا على الله وتبعوا الطريقه كما قلت لكم. وضروري زيت الزيتون يكون عندكم في البيت، صيبوه. تقدروا تضيفوا معاه واحد الحبه ديال القرنفل حيت كنعرفوا القرنفل زوين وسخون، هذا احسن سيرو شربا ودهنا. المهم كيفوت اسبوع صافي ما تبقاوش تعملوه. راه زيت الزيتون موجود والثوم موجوده في البرد دائما. كل اسبوع صايبوا لكم ملي تحسوا بان قرب يسالي عاودوا صايبوا لكم زيت الزيتون. واللي يبقى راه مزيان فروه الشعر ما تيخليش هذا هو راه يبقى صالح للدهن غير الشرب لا. هادشي اللي كاين باش تكون واضحين. وكنتمنى هاد الوصفه اليوم ان شاء الله تعجبكم وما تخلوش عليا خوتي كثروا لي لايك راه فابور كثروا لي لايك. الله يجازيكم الخير والاحسان.